السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد واقتراح جديد. اليوم ان شاء الله نشارك معكم بانكيك بطريقة جد سهلة ومبسطه، كيجي ناجح 100%. واخا تكوني اول مرة غادي تجربيه ان شاء الله غادي ينجح معاك. كما كتشوفوا كيجي ناجح محمر، واحد اللوين فيه رائع، وصراحة كيبغيوه الكبير وكيبغيه الصغير، هكا ال goûter ولا الفطور للوليدات، صراحة كيجي زوين بزاف بزاف. دوزو الطريقة والمقادير، وكالعادة قبل ما نبداو الفيديو ديالنا دائما الصلاة والسلام على الحبيب، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. وندوزو المقادير. انا كنجيبو اناء كنضيف فيه 3 ديال المعالق كبارين ديال السكر سنيده، عندي sachet ديال ال vanille التنسيم، قبيصه ديال الملح، وكنضيف 2 ديال البيضات. صافي، ونخلط الكل بال fouet على هاد الطريقة هذه. ما كنحتاجو لا خلاط كهربائي لا والو، فقط غير باليد طربوهم مزيان حتى كيبدا يذوب داك السكر سنيده. عاد كنضيف 3 ديال المعالق كبار ديال الزيت، كنرجع نخلط المكونات كاملين على ما كيندمجوا بعضياتهم. وغادي نضيف كاس ونص ديال الحليب عبر كاس ديال العنبه، ما مسخن ما والو، عادي كاس ونص. كنرجع نخلط المكونات كاملين وغنضيف الدقيق. عندي كنضيف في الاول 2 ديال الكيسان ونشوف واش غادي نزيد ولا لا. كنضيف خمارة الوزن 8 غرام، نخلط المكونات على هاد الطريقة هذه، خلط فقط بال fouet كما شفتوا، طريقه جد سهلة ومبسطه. كنخلط مزيان مزيان كما كتشوفوا حتى ما كيبقاوناش داك التكتلات ديال الدقيق. الخليط ديالي مازال خفيف، زدت واحد نص كاس يعني 250 غرام ديال الدقيق، رابعه ديال الدقيق، ولكن نتوما في الاول ديروا غير 2 كيسان ونوريكم القوام كي خاصو يكون داير. هنا رجعت خلطت المكونات كاملين ونوريكم القوام ديال الخليط كي خاصو يكون داير. صافي، هنا هذا هو القوام، خاصو يكون هكا ثقيل ماشي خفيف. مباشرة كندوز نطيب، كندير المقله ديالي اللي كنطيب فيها البغرير والكريب، كنديرها فوق البوطه فوق النار اللي كتكون مهيله، نطيبوا البانكيك ديالنا. صافي، درت الاولى مباشرة ملي كتبدا تثقب على هذا الشكل هذا، صافي كنقلبها. كما شفتوا هذا هو اللوين ديالها، تبارك الله كيجي محمر، كتجي زوينة بزاف بزاف، كيجي ناجح جدا. واخا تكوني اول مرة غادي ديريه كيصدق لك وغادي ينجح معك. وهنا كتجي محمرة من جوج ديال الجوايه. هنا كذلك هذه الثانية درتها طيب على ما كتبدا دير داك الثقوب في الوجه ديالها بحال الشكل ديال البغرير تقريبا. صافي كنقلبها، كتاخذ واحد التحميره من الوجه ديالها، صافي وكنحيدها. انا كذلك الثالثة عاودتها معكم باش تعرفوا الطريقة ديال الطياب ديالو، راه مهمة. النار كما قلت لكم مهيله، كديروا القياس ديالكم، انا درته هنا صغيور. صافي كديرهم كيبدا يتقب الوجه ديالو وكتقلبوه كياخذ داك التحميره. صافي وكتكملوا. انا هذه الكمية اللي خرجات تبارك الله، كتجي كمية اللي وفيرة جدا. بالنسبة للزين دائما تيبقى اختياري حسب داكشي اللي متوفر. زينتها بصلصه ديال الشوكولا وحبيبات ديال الشوكولا، والصحن الثاني زينته بصلصه الكراميل ورقائق ديال الكاوكاو اللي محمرين، وقدمتهم على هذا الشكل هذا، كيجيو زوينين بزاف بزاف. كنتمنى ان شاء الله اقتراح هذا اليوم يعجبكم، ونضرب لكم موعد ان شاء الله في فيديو الجاي. خليتكم الراحة.